السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جماعة؟ يا رب تكونوا بخير وفي أفضل حال. النهاردة إن شاء الله أول رمضان، كل سنة وانتم طيبين. فبإذن الله عايزين نستغل الشهر ده يا جماعة، استغلاه صح من البداية كده. عايزين نستغلها على أساس إن احنا إن شاء الله نطلع من الشهر دوت واحنا في أقل، يعني في أقل وزن. عايزة أقول لكم في أقل وزن. عايزين نطلع بجسم رشيق، بجسم كويس جدا، واحنا راضيين عن نفسنا وعن مظهرنا وعن شكلنا. فاحنا باذن الله هنبتدي صح بقى كده. هنعمل النهارده وصفتين. وصفه كده ان شاء الله هناخدها قبل الفطار وهقول لكم هتاخدوها ازاي، والوصفه التانيه ان شاء الله هتاخدوها كوجبه سحور. فنقول بسم الله الرحمن الرحيم ونحط لايكات كتير للفيديو. يا ريت كلنا نحط لايكات كتير، وكمان نشير الفيديو علشان ان شاء الله ناس كتير تستفاد منه. كلنا نحط لايكات علشان ان شاء الله اللايكات تخلي الفيديو يرتفع ويوصل لاكبر عدد من الناس. مبدئيا كده يا جماعه النهارده ان شاء الله الوصفه بتاعتنا هتبقى كويسه. بالنسبه بقى للناس اللي هي نفسها تاكل كل حاجه، طبعا رمضان يا جماعه بيبقى فيه اشكال والوان، وفي ناس كتير بتبقى يعني شهيتها مفتوحه على الاكل. فانا هقول لك بقى ما تحرميش نفسك ولا حاجه، هتاكلي كل حاجه بس يا ريت هناكل بكميات قليله. علشان كده انا يعني الوصفه اللي انا جايباها ديت هتنزل معاكي الوزن بطريقه كويسه جدا، هتسد معاكي كمان الشهيه، هتنزل معاكي كل الدهون الموجوده. فعلشان كده ان شاء الله هقول لكم اول وصفه هناخدها ازاي. طيب اول وصفه هناخدها طبعا كمشروب. هنجرح على صيامنا بدل ما نجيب العصاير، وفي ناس طبعا كمان بتجيب العصاير بتبقى كلها سكريات حاجات من ديت. انا ما بحرمكش من العصاير، اشربي كل حاجه واشربي اللي نفسك فيه، بس يا ريت نقلل من كميه السكر اللي انت بتحطيه. يعني بدل ما بتحطي مثلا معلقتين حطي نص معلقه. صدقوني لو انتوا فعلا عملتوا كده نزلي وزن كبير جدا جدا. حتى لو انت وزنك فوق ال 100 كيلو وعملتي كل حاجه وجايلك احباط تقولي طب انا عملت كل حاجه وما عدتش اقدر اعمل اي حاجه، لا ما تحبطيش. ان شاء الله معايا باذن الله، وهتبع الوصفات اللي احنا ان شاء الله كل يوم هنقدمها لكم، هتخسي بطريقه كويسه جدا جدا من غير ما تتعبي. فاحنا اول حاجه كده هنجهز الكوبايه بتاعتنا، وده طبعا المشروب اللي احنا هنجرح صيامنا عليه. اول حاجه هنستخدم فيه النهارده طبعا انا معايا يا جماعه النعناع. النعناع له سحر رهيب جدا في نزول الوزن. تمام. فاحنا هناخد كده، انا طبعا عامله كوبايه كبيره اهيت، ده كوبايه ميه. انت طبعا لو انت حابه تعملي شفشق كبير هتزودي الكميه. الشفشق دوت هتشربي منه من بعد الفطار او من ساعه الفطار، يعني بمعنى اصح لغايه السحور. بدل ما تشربوا ميه كل شويه ميه عاديه، لا هشرب الكوبايه اللي هي ايه اللي انا عامله عليها نعناع، وهقول لكم هنعمل عليها ايه تاني. هناخد النعناع بتاعنا هنعمل بس ايه مقدار كوبايه، وحاولوا ان انتوا بقى ايه كبروا الكميه شويه، اعملي ملو شفشق. ده كده يا جماعه اهوت. انا خدت كده ورقتين من النعناع. طبعا انا عملت النعناع الاخضر الفريش. لو الناس اللي هي ما عندهاش يا جماعه نعناع اخضر ممكن تستبدلوا بنعناع ناشف برده مفيش مشكله. هتاخدي معلقه برده وهتحطي. هننزل عليها بكوبايه ميه دافيه. ده طبعا كوبايه ميه دافيه، انا مش عايزاها سخنه مغليه، لا انا عايزاها ميه دافيه، وهجهزها كده قبل الفطار ب5 دقايق. هتبدا ان هي تبرد معايا هشربها دافيه، لان طبعا ما ينفعش ان انا اشرب حاجه يكون ساقعه قوي على معده فاضيه طول النهار، طبعا بتبقى معدتنا سخنه. واكبر غلط ان انا احط عليها ميه ساقعه، طبعا بيبقى يعني مشكله كبيره. فعشان كده انا هاخد الكوبايه دافيه، يعني دافيه كده، دافيه زي دمع العين. وده اول مكون معايا النعناع. تاني مكون طبعا هنستخدمه اللي هو الليمون. تمام. ده كده الليمون. هناخد كده نص عصره ليمونه اهو. هناخد بس ايه مقدار نص ليمونه. طبعا قلت لكم لو انتوا حابين تعملوا كميه كبيره زودوا الكميه. هنبدا ان احنا ناخد عصره الليمونه بالشكل ده كده اهو. تمام. خلصنا عصره الليمون مع النعناع. طيب الناس اللي هتقول لي انا طبعا انا بتحسس من الليمون وما بقدرش اشرب الليمون، هقول لك ممكن تستبدلي الليمون باللومي. عارفين يا جماعه اللومي دوت ده بيجي من عند العطار. ممكن اخد واحده بحالها كده اهوت واقوم حاطاه في قلب الميه الدافيه، او هكسرها حتت كده علشان اقدر استفيد بالمكونات بتاعتها. ده هتبقى كويسه جدا، هتزود معايا معدل الحرق، هتنزل معايا كل الدهون، هتبقى كويسه جدا زي ما انتم شايفين اهي بالشكل ده كده. ده طبعا الناس بالنسبه للناس اللي بتتحسس من الليمون هتستبدله باللومي. طبعا يا جماعه ده يعتبر ليمون مجفف. طبعا يا جماعه ممكن الناس اللي هي طبعا مش عايزه تشربه كده، عايزه تشرب حاجه يعني مسكره شويه، ممكن تحط عليه نص معلقه عسل ابيض طبيعي
على الكوبايه بتاعتها وتشربها، وكده يعتبر شربت حاجه دافيه على الرئه، تبقى كويسه جدا. ومن جهه تانية كمان ان هي هتنزل وهتحرق معاها كل الدهون، وكمان هتحرق كل حتى لو انت الوجبه اللي انت كلتها ولا حاجه يكون وجبه دسمه، ده هتنزل كل الدهون اللي انت كلتها في الوجبه. ده بالنسبه طبعا للفطار. طيب هنحط كده الكوبايه على جنب، وهنقول لكم بقى برضو الكوبايه هناخد ايه في السحور. طبعا انا عندي الزبادي يا جماعه ما فيش اي بيت بالذات في شهر رمضان بيستغنى عنه، تمام. فاحنا طبعا بدل بقى ما ناكل عيش وناكل نشويات وحاجات كتير كده، لا هسحر سحور خفيف. هعمل ايه؟ هجيب علبه زبادي زي اللي انتوا شايفينها معايا ديت. طبعا عارفه في ناس كتير هتقول الكوبايه ديت مش بتكفي واحنا هنصوم طول النهار وكده. ممكن اقول لك ممكن تاخدي منها 2، او انت ممكن تاخدي الكبيره منها، تمام. طبعا لو ما كفتكيش ممكن برضو يبقى جنبها قطعه جبنه قريش، هتبقى كويسه جدا. طبق سلطه هيبقى في السحور زي الفل. بس اهم حاجه وانت بتاخدي الكوبايه اللي انت شايفينها ديت، هقول لك خدي عليها ايه معايا. طبعا زي ما انتم شايفين نص ليمونه اهي، عصره ليمونه هنعصرها كده على الكوبايه. الزبادي يا جماعه بيبقى خفيف جدا، ممكن حتى لو انت كلتيه ونمتي ما تخافيش. اما بقى لو انت سحرتي ونمتي، الناس بدل ما تخس في رمضان بتضخم اكتر في رمضان، تمام. ده بالنسبه للناس اللي هي ايه بتاكل وتنام على طول. ده كده هقلبها ايه، تمام. ده كده اهو. طبعا لسه ما خلصتش، هقول لكم هنحط عليها ايه تاني كمان. المكون اللي بعد كده يا جماعه هناخد ربع معلقه، بصوا سنه كده بسيطه اهي، واضحه معايا؟ سنه بسيطه خالص، يعني ربع معلقه او حاجه كده على طرف المعلقه من الزنجبيل. الزنجبيل ده بقى عايزه اقول لك ان هو يعتبر ملك الوصفات. ما فيش ولا وصفه يكون فيها زنجبيل والاسم ان انت ما تخسش، لا، كل وصفه يكون فيها زنجبيل اكيد اكيد هتعمل معاكي مفعول، لان الزنجبيل يعتبر اقوى حرك للدهون. ينزل معاك الدهون، بينزل معاك قصدي الوزن، بيحرق معاك الدهون، بيزود معاك عمليه الحرق، بيخلي جسمك كده شغال. حتى لو انت كلتها ونمتي جسمك بيحرق طول ما انت نايم. هحطها اهي وهقلبها برضو بالشكل ده كده زي ما انتم شايفين اهي. وفي وصفات كتير ممكن تحطها على الزبادي برضو خلاف ديت، ان شاء الله في الفيديوهات الجايه هعملها لكم. كده الكوبايه جهزت معايا زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده اهيت، وبتسحر بها. طبعا زي ما قلت لكم مش هتكفي، هات واحده كبيره او جيبي 2 جنب قطعه جبنه قريش او جنبها طبق سلطه، هيبقى حلو زي الفل، تمام. ده كده يا جماعه خلصنا الوصفتين الاثنين عملناهم اهوت. قلنا دي طبعا هتتاخد في وجبه السحور، وقلنا دي طبعا ان شاء الله هتتاخد قبل الفطار، هتجرحي صيامك عليها هتبقى كويسه جدا. داومنا على الوصفات ديت لمده اسبوع، وطبعا انا ما برجحش حد ياخد وصفه اكتر من اسبوع. اعملي وصفه لمده اسبوع وارجعي غيري الوصفه علشان جسمك ما يثبتش. طبعا لو جسمك ثبت على وصفه واحده مش هيعمل اي مفعول، لازم كل اسبوع تغيري وصفه. طبعا يا جماعه بقى انا هصفيها وهشربها هتبقى كويسه جدا. ده هيبقى المشروب بتاعي على الفطار، ودوت هيبقى السحور بتاعي. ده ان شاء الله هيبقى كويسه جدا. استمروا عليها لمده اسبوع باذن الله هتبقى جسمك زي الفل. طبعا يا جماعه هناخدها بدون اي سكر بدون اي عسل اي حاجه، ومفيش اي حاجه من الكلام ده خالص. هناخدها زي ما هي كده علشان تجيب معايا مفعول سحر. ده كان الفيديو بتاعنا النهارده، اتمنى يا رب يكون عجبكم. ولو عجبكم ان شاء الله ما تنسوش تحطوا لايكات كتير للفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.